قبل ما نكملوا معاكم، باش نقول لكم شكون اللي ربح مليون اليوم ومرشح باش يربح الكرهبه هذه. نستقبلوا الاستاذ عبد الرحمن الكافي، مرحبا. صحة شريكك، مرحبا بك. نستقبلوا مع بعضنا الباندا والصندوق. باهي، هذا الصندوق اللي كل يوم قاعد يتزيد له 100 enveloppes من العباد اللي بعثوا حرف L على 85 8 85. مش كان دوروا يا باندا. يا باندا، مش كان دوروا، خاطر احنا البشر باش نحلوا حاجة لازم تجي مقابلتنا، فهمت؟ انتم الباندات كيفاش؟ باهي، donc ال 100 enveloppes اللي جبدناهم من القرعة اليوم هذم هما كالعادة فيهم النوامر والتفاصيل اللي شفناهم مرة فاتت. نمسهم انا ولا ما عنديش الحق؟ لا لا، ما عنديش حق تمسها. ما عنديش الحق. ما اثرش عليهم. OK، ما ناثرش عليهم. donc كالعادة نحطوهم ونخلطوا الفازات هذوكم الكل. يا سيدي، تفضل باندا معايا من هنا. كيف العادة نحاولوا نفرقوهم بالكدا. واحد من الجوابات هذوما باش يربح الكرهبه هذه. وباش يربحها حمراء هكا ولا؟ هذيك بيدها. هذه هي بيدها. واحد منهم باش يربح. donc ماذا بينا مراة تربحها خاطر حمراء، ولا اللي يربحها يهديها لمرته. oui، فكرة. شنو؟ شاركت؟ تحب تربح؟ انت ما عندكش حق تشارك انت. ما عندكش حق، يعني لعبه صالحه للكائنات البشرية فقط. فما عبيد قاعدة تربح مليون كل يوم زاد. نستقبلوا واحد من اللي ربحوا، سي محسن رجام، مرحبا بك من اريانا. اهلا بسي محسن. صحة شريبتك، مرحبا بك، شنو احوالك؟ سي كيفي، تفضل سي محسن معنا. donc تفضل، اجا حذانا سي محسن. donc شنو تعمل في الدنيا سي محسن؟ plombier. plombier، voilà، معناتها لاباس بيك، صوروا ال plombier. الحمد لله. تشحتوا برشا المواطنين انتم. شوي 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 شوي. باينك اللي الرحمة لا. باهي، كيفاش شاركت؟ تحكي لي، بعثت انت بعثت ولا ولدك ولا كيفاش شاركت؟ والله بعثت المراة. المراة نتاعك اللي بعثت. شوف، وراء كل مليون امراة، parce que ربحت قالت لك شطر بشطر ولا باش تاخذوا الكل ولا خبيه للعيد ولا نعرفك انت تصرف برشا هاتو عندي، ايش قالت لك بالضبط؟ شطر بشطر. شطر بشطر. سي الكيف. هاي سيدي، تفضل. نعطيوه donc المليون. هذا المليون نتاعك. هذا المليون. مبروك عليك. وراهو ماكش محروم من القرعة هذيك، ينجم يكون رقمك موجود في الصندوق. معناتها تنجم ليلة النص تربح كرهبه. يعطيك الصحة، إن شاء الله مبروك. مبروك عليك. تفضل سيد سيد. شكرا. نستقبلوا سهيل الرزقي، مرحبا بك سهيل. صحة شريف. انت باز مش مرتك اللي بعثت. انت وحدك بعثت SMS؟ هاي. SMS قداش من مرة بعثت؟ بعثت ما برشا برشا. En tout cas معناتها ينجم يكون اسمك غادي، وسي الكافي باش يعطيك المليون اللي ربحت. يبارك فيك، عايشك. سهيل، ان شاء الله مبروك. يعيشك. شكرا ليك سي الكافي، يعطيك الصحة. يلا باندا خرجنا. بالنسبة للي ربح مليون اليوم مبروك، قاعد.